Bonjour, aujourd'hui on va faire la correction de la contrôle numéro 3 de sciences physiques, chimie pour la deuxième année secondaire. إذا غنديرو تصحيح ديال الفصل الثالث ديال ثانية إعدادي علوم فيزيائية. بزاف ديال التلاميذ كيلقاو مشكلة في هاد الدروس الأخيرة اللي هم علاقة بلي رياكسيون شيميك aussi les matières synthétiques et matières naturelles ou bien les substances. Bon, on va faire la correction. أول حاجة غتحملوا ولا تيليشارجيو هاد الامتحان غتلقاوه في الوصف ديال الفيديو لتحت أولا في روابط المرفقات على الموقع ديالنا. أول حاجة خدم التمرين، عاد تفرج في الفيديو، دير بوز، خدم التمرين الأولاني، بعد دير بلاي، شوف التصحيح وشوف قارن الأخطاء اللي عندك. Bon, pour l'exercice numéro 1. Donc, des 3 exercices. L'exercice est vrai ou faux. Donc, réponds par vrai ou faux. Le pétrole est un mélange naturel. Donc, le pétrole est طبيعي. Oui, c'est vrai. علاش كتواجدوا في الطبيعة؟ باش الإنسان c'est pas un mélange synthétique. باش الإنسان يصنعو. Le butane est un extrait du pétrole après le raffinage. الرافيناج هي عملية تكرير البترول. لو رافيناج كنعاود نتأكد، شوف الفيديو باش تأكد. لو رافيناج هي عملية تسخين ديال البترول. داك التسخين ديال البترول أولا لو ريشوفمون ديال البترول كيعطيني بزاف ديال لي سبستانس. تو سي سبستانس راهم ناتوريل. دونك بينهم كاين حاجة خفيفة اللي هي الغازات، اللي غاز البوتان. دونك لو بوتان est un extrait du pétrole après le raffinage. C'est vrai. Donc تا هو vrai. هذا l'exercice numéro 1. La phrase numéro 3, on écrit les réactifs dans une réaction chimique à gauche de la flèche. Donc, بالنسبة للرياكسيون شيميك دائما تيكون عندنا لا فليش. هنايا تيكون عندي المتفاعلات اللي هما لي رياكتيف، وهنا تيكون عندي لي برودوي اللي هما النواتج. دونك ابخي واحد لا رياكسيون شيميك تيكون عندي لا كونسيرفاسيون ديال لي اتوم avant et après il y a la conservation de la masse. Donc on écrit les réactifs dans une réaction chimique à gauche de la flèche. Donc à gauche c'est vrai. Vrai. Maintenant la dernière phrase c'est la matière naturelle est issue de la nature. Donc la matière naturelle هي المادة الطبيعية هي اللي جاية من الطبيعة et c'est vrai. Donc هنايا vrai. Bon, la question numéro 2. À l'aide de ces mots, écris les lois de la réaction chimique. Donc, les lois de la réaction chimique. Je vais vous dire القوانين ديال التفاعلات الكيميائية. قالوا لي بأنه يتفاعل شي مواد في الأول ونتجوا لي مواد جدادين، راه الكتلة ديال هاد المواد راه كتساوي الكتلة ديال هاد المواد. بحال شي ميزان، خشيت فيه هنايا مثلا الماء مع الملحة، عبرت الماء لقيت فيه مثلا في الماء في الأول 10 غرام وجبت 2 غرام ديال الملحة خلطتهم ودوبت فيه الملحة. يعني كنخلط ديك الملحه، راه في التالي راه غنلقى ان داك الخليط اللي هو كيشبه الماء راه عنده 12 غرام. يعني لا سوم ديال لي ماس ديال لي رياكتيف كيعطيوني لا سوم دي ماس دي برودوي. هذا الاولاني. الثاني هو انه الانواع الكيميائيه. عندي مثلا هنا ذرات، مثلا عندي ذرات الكربون هنا وذرات الصوديوم. الثاني راه غنلقى الكربون ونلقى الصوديوم، غير التشكيله باش تركبوا هي اللي كتبدل. دونك اون فا سيتي سي لوا. Les atomes en genre et en nombre se conservent, les réactifs de masse, des produits, la somme qui vont disparaître, qui vont apparaître pendant une transformation chimique égale. Les atomes مضارات en genre et en nombre عددا ونوعا conservent تنحفظوا des réactifs, des masses, des produits, la somme qui vont disparaître et qui vont. Donc عندنا هنايا la loi الأولانية la conservation des masses. Donc la conservation des masses, c'est تقول لي بأنه la somme des masses. إذا اللوا الأولاني اللي هو لوا دو ماس اللي هو قانون انحفاظ الكتلة، تيقول لي أنا المجموع ديال الكتل، يعني لا somme des masses مجموع كتل ديال اش. دونك ها هي خدمنا بلا somme، خدمنا هاد لي ماس. لا somme des masses ديال المتفاعلات دي réactifs, la somme des masses des réactifs égale
à la somme des masses, des produits. Pendant une transformation, oui, pendant une transformation chimique, pendant une dans la transformation chimique, c'est une réaction chimique. On dit une transformation chimique ou bien une réaction chimique. Donc, la loi Loulani voit pendant une réaction chimique ou bien pendant une transformation chimique, la somme des masses, toutes les interférences, égale à la somme des masses des produits. Oui. 2. Loi numéro 2, la loi, c'est la conservation des atomes en genre et en nombre. Voilà, la conservation des atomes en genre et en nombre. Donc, pendant une transformation chimique, c'est la loi. Pendant une transformation chimique, les atomes ou bien se conservent et la somme négative, ils vont disparaître pour une transformation égale. Les atomes, pendant une transformation chimique, les atomes se conservent en genre et en nombre. Et en nombre dans se conserve égale le produit et la somme vont apparaître. On dit pour se conserver. Dans les produits et dans les réactifs. Donc, la question numéro 2. 3. Classifie ces mots dans ce tableau. Un des plastiques, le bois, les workshops, fruits, fakiha, médicaments, l'air et colorants. Donc, on va indiquer les matières synthétiques et les matières naturelles. Les matières naturelles. On dit que les matières naturelles, ce sont les matières issues de la nature, et les matières synthétiques, ce sont les matières fabriquées par l'homme dans les laboratoires. Alors on va distinguer entre les types. Un des plastique. Donc un plastique, c'est un élément dans le donc plastique, c'est une matière synthétique. Le bois, donc soit si on parle du bois naturel, donc on peut dire que le bois c'est un matériau naturel ou bien substance naturelle. Fruits aussi, les fruits sont naturels. Les médicaments sont synthétiques d'après le pétrole. Donc le plastique, le médicament, l'air naturel. Le colorant fait un deux types, pour la culture erronée, الملونات الغذائية donc sont synthétiques. هذا الشيء فيما يخص هذا التمرين التالي. دونك التمرين الثالث بالنسبة للفقرة الأولى ندوزو التمرين الثاني. La réaction chimique bilan de 4 grammes de fer de formule chimique Fe avec la masse M de soufre sous formule S produit 9 grammes de sulfure de fer. C'est une réaction chimique
إذا باين شنو غنديرو؟ مطلوب مني أنني نعطي لي رياكتيف ونعطي لي برودوي بي جو في كالكولي لي ماس. إذا أول حاجة خصني نفهم شنو طاري. قال لك لا رياكسيون شيميك بيلون يعني معادلة كيميائية ولا تفاعل كيميائي اونتر 4 غرام ديال اش؟ عندي 4 غرام دونك تنكتب دائما 4 غرام ديال اف او سي لو فير افيك خلطها مع اش؟ مع لو سوفر واحد لاماس ام، هذه ام بريم نسميها هذه ام 1 مع ام 2 ديال اش ديال لو سوفر اس، وعطاوني يعني كيعطيوني 9 غرام ديال اش ديال اف او اس. دونك عندنا هنايا غنديرو لا رياكسيون شيميك اللي عندي هنايا. On a la réaction entre le fer et le soufre. Donc, la question numéro 1, écrire la réaction chimique bilan de cette transformation. عطيني المعادلة الكيميائية. دونك شنو عندي؟ تحرق ليا الحديد في لو سوفر. دونك F E plus S ça donne Fe S. دونك تنشوفو خصنا نشوفو لي لوا واش مطبقين. عندي لا لوا الاولاني لي زاتوم، عندي هنا اف او عندي هنا اف او مزيان، عندي واحد اس عندي واحد اس. اذا هاد ليكواسيون سي اون ايكواسيون ايكيليبري. لا كيسيون نيميرو 2. La question numéro 2, ils ont dit quels sont les réactifs et le produit de cette réaction. Donc on a les réactifs. Donc les réactifs et les produits. Les réactifs هما اللي كانوا قبل التفاعل، هما المتفاعلات دائما اللي كيكونوا قبل السهم. Fe le fer entre parenthèses Fe et le soufre entre parenthèses S. هادو لي رياكتيف. اي لي برودوي هما داكشي اللي تنتج ليا لي برودوي. الا تبعتو سميتو غتلقاو برودوي لو فير برودوي في النص كاين داكشي اللي كيجي موراه هو اللي كاين في لي برودوي. لي برودوي كاين عندي لو سلفير دو فير هي اف او اس. بون 3. La question numéro 3, calculer la masse M de soufre. Donc هذا بغينا نحسبو M ديال هذا. شنو عندي في المعطيات؟ عندي في المعطيات قال لك بأن اف او فيه 4 غرام وقالوا لي بأن هذا فيه 9 غرام. دونك لا لوا ديال التفاعلات الكيميائية دوزيام لوا دو لا كونسيرفاسيون دو لا ماس تيقول لي بأنه إلا جمعت الكتل ديال هادو خصهم يساويو لي الكتل ديال هادو. بمعنى إلا جمعت هذا 4 غرام زائد الكتلة ديال هذا خصها تساوي الكتلة ديال هادشي اللي كاين هنايا. هنا عندي 9 هادي 4 دونك 4 زائد ام تساوي 9. وهذه بسيطة ونحدد بها ام. دونك دابخي لا لوا ديال لا كونسيرفاسيون دا ماس اون اش كيقول لي لا لوا 4 غرام زائد الكتلة ديال السفر تساوي 9 غرام. يعني الكتلة ديال الكبريت كتساوي 9 غرام. صافي كنبقى شي غير رياضيات غنخرج ام تساوي 9 غرام ناقص 4 غرام. إذا ام تساوي 5 غرام. هذه هي الكتلة ديال السفر. Alors c'est tout pour cet exercice là. Donc la question B هي les réactions. عندي بزاف ديال لي زيكواسيون خصني ندير لهم équilibrer les équations chimiques. وهذا التمرين هذا تيشكل مشكلة عند الأغلبية ديال التلاميذ أنهم متعرفش كيفاش يوازن المعادلات. الوغ غنحاول نبسط الطريقة ديال المعادلات ديال كيفاش كنديرو موازنة المعادلات. غنبسط هنايا. إذا غنبداو المعادلة الأولى. دونك لا كيستيون نيميرو بي. كتقول لي لا كيستيون نيميرو بي؟ غنوريكم طريقة بسيطة باش نقدر نوازن المعادلات. عندي المعادلة الأولانية اللي هي سي 3 اش 8 زائد او 2 كيعطيني سي او 2 زائد اش 2. إذا الطريقة الأولانية اللي هي طريقة بسيطة تنسطر واحد الجدول دائما تنشوف شحال الأنواع ديال الذرات اللي عندي هنايا. كاين سي كاين اش كاين او تا هما هنايا سي او اش. إذا 3 أنواع ديال الذرات أنا غنديرهم هنا وغنديرو هنايا كاين افون. هادشي كنديرو في الوسط. شنو هي افون ابخي؟ افون لا رياكسيون قبل ما يطرى التفاعل يعني هادشي كاين قبل. هنا بعد التفاعل يعني هادشي غنكتب هنايا. عندي الأنواع اللي كاينة كاينة سي كاينة اش كاينه او. ما غاديش نكتب عندي او جوج لا تنشوف غير الذرات.
لي زاتوم كنشوف غير لي زاتوم بلا ارقام. دونك عندي سي عندي اش عندي او. دائما ملي كتلقى واحد ليكواسيون وكنلقى فيها او مفرق في جوج ديال الجزيئات، جوج ديال لي موليكول فيهم هنا او هنا او تنخليه هو الاخير ما تنوازنوش. تنبداو دائما بالكربون عند الهيدروجين، الاكسجين هو اخر حاجه تنوازنها. الوغ شنو كندير؟ تنبدا نجي نحسب قبل قبل التفاعل شحال كان عندي من السي. هنا ما كاين والو، هنا كاين 3. دونك كانت عندي 3 قبل التفاعل. دائما شحال كانت عندي الهيدروجين؟ 8. نرجعو بعد التفاعل. دونك هنا الاكسجين غنخليوه هو الاخير. قبل التفاعل كان الكربون 3، بعد التفاعل كاين غير 1. هنايا قبل التفاعل كان الهيدروجين 8، بعد التفاعل ولا 2. الوغ باش نقدر نوازن المعادله ديالي بدون مشاكل شنو كندير؟ بكل بساطه هذا العدد الصغير تيخصني نردو بحال الكبير. يعني عندي عدد واحد هنايا، واحد من الكربون. الا بغيت نردو 3 شنو هو العدد اللي غنضرب فيه؟ واحد يعطيني 3. دونك 1 في 2 لا، دونك 1 في 3. الوغ ملي غنضرب 1 في 3 غيعطيني 3. بالتالي هذا الجزء هذا اللي كاين من بعد التفاعل خصني نضربو في 3 باش يتقاد، اللي هو هذا. هنا كاين الكربون، دونك غنضرب هنا في 3. ما عنديش الحق نزيد 3 هنايا، هذا خطا. ما عنديش الحق نبدل هادو. عندي الحق ملي كنوازن نزيد ارقام هنا او لا هنا او لا هنا او لا هنا فين نزيد 3. الوغ نزيد 3 هنا. علاش ما نزيدهاش هنا؟ حيت انا كنوازن الكربون والكربون ما كاينش هنا، كاين هنا. اذا هذه بالنسبه للاولانيه. هذه 2 باش تولي 8. 2 غنضربها شحال؟ دونك غنضربها في 4. اذا 2 ديال الهيدروجين خصني نضربو في 4 باش يولي 8. الوغ دابا ولا عندي هنايا 8 ولا عندي هنايا 3. هادو نتقادو. بقى لي الاكسجين. غنجي نحسب شحال الاكسجين هنا. اكسجين 2 هنايا 4 في 2 4 في 1. عندي 4 ديال الاكسجين و3 ديال الاكسجين مضروبه في 2. هاد 2 كتعني بان هادي 2 اكسجين مضروبه في 3 يعني 6. اذا 4 زائد 6 عندي 10. الوغ هاد 10 هادي هذا هو العدد الصغير. شحال باش خصني نضرب 2 باش تولي 10؟ خصني نضربها في 5. اذا هنايا تنجي تنبدا نضرب هنايا في 5 وبالتالي ولات عندي المعادله 3 ديال الكربون 5 في 2 10 اكسجين 3 في 2 6 زائد 4 في 1 10 8 ديال الهيدروجين 8 ديال الهيدروجين. اذا هذه بكل بساطه. اذا المعادله بسيطه ما فيهاش حتى مشكله. ندوزو للمعادله الاخرى بنفس الطريقه. دائما نخلي نفس الجدول، اذا تنعتبر نفس الجدول تخدم به. بالتالي راه الاستاذ ما كيطولكش انك تبين ليه، فقط تهتم بهذا العدد اللي غتحط ليه نتايا هنايا. الا فهمتي هادشي كيدار في الوسط. اذا عندي سي 4 اش 10 زائد او 2 سي او 2 زائد اش دوزو. نفس الطريقه انا كندير الجدول هنايا. شنو هما الانواع اللي عندي؟ عندي سي عندي اش عندي او. دونك هنايا افون ابخي، قبل التفاعل بعد التفاعل. شحال عندي قبل؟ عندي 4 ديال هذا. شحال عندي هنايا؟ 1. هنايا الهيدروجين 10 هنايا 2. اكسجين غنخليوه الاخير. 4 عندي 1 هنا. 1 شحال كتساوي 4؟ دونك 1 في 4 تساوي 4. دونك 4 ديال السي هي 4 ديال السي. اكسجين هذا الهيدروجين غنضربها في 5 باش يوليو 10. دونك الهيدروجين 5 ب 2 10. مزيان. غنجي نحسب شحال من او عندي هنايا. 5 2 في 4 8. 5 زائد 8 يساوي 13. دونك انايا هنايا عندي 13 وهنا عندي 2. واش نقدر نرد هاد 2 13؟ شنو غندير ليها؟ دونك هاد 2 هادي خصني نضربها فاش؟ في 13 على 2. علاش؟ باش تمشي 2 مع 2 تبقى لي 13. دونك غنضرب في 13 على 2. ها هي. المشكل انه بان لي عدد كسري. انا المعاملات اللي تنخدم بهم ما خصوش يكون العدد كسري. بالتالي الا بغيت نحيد هذا العدد الكسري خصني نضرب كلشي هادشي في المقام ديالو. شحال عندي في المقام؟ عندي 2 وغنضرب في 2. اذا شنو غيولي عندي؟ غيولي عندي هنايا 2 ديال سي 4 اش 10 زائد هاد 2 ملي غنشرو على هذا غيولي 2 على 2. دونك غيولي عندي 13. 2 مع 2 كتمشي 13 ديال او 2. شنو غيعطيني؟ غيعطيني 2 ضربها في 4 شحال غتساوي؟ غتساوي 8 ديال سي او 2 زائد هاد 2 هادي نضربها فيها في 5 تعطيني 10. إذا المعادلة ها هي بكل بساطة. المعادلة الثالثة اللي هي اف او زائد او 2 كتعطيني اف او 2
او 3. اذا نفس المنهاج نفس الطريقه نعتمدوها. اذا شنو غنديرو؟ غنسطر جدول وغنبدا نشوف شنو عندي، شنو نقدر نوازن. اذا قبل عندي جوج انواع، كاينه غير اف او وكاينه او. قبل كاينه واحد اف او، قبل كاينين جوج ديال او، من بعد كاينين جوج ديال اف او، من بعد كاينين 3 ديال او. اذا غنبداو اف. اف عندي جوج، هنا واحد، دونك خصني نضرب في جوج. ها هي خصني نضرب هادي في جوج. ها جوج ديال اف او، جوج ديال اف او. الاكسجين عندي هنا 3، هنا جوج. اذا كما قلت قبيله الا بغيت نرد هاد جوج 3 خصني نضربها في اش؟ في 3 على جوج، باش تمشي ليا جوج مع جوج تبقى ليا 3. دونك هنا خصني 3 على جوج. عاود بان لي هذا تكسري، شنو غندير ليه؟ غنضرب كلشي في المقام ديالو. شنو هو المقام ديالو؟ جوج. الو غدير لي هاد جوج في جوج تعطيني 4. 4 ديال اف او زائد جوج في 3 على جوج، يعني تعطيني 6 على جوج اللي هي 3 ديال اش؟ ديال او 2. غيعطيني جوج في واحد، هنا ما عندي والو يعني واحد، دونك جوج ديال اف او و 3. اذا هذه هي المعادله. قاد لنا وحده اللي هي ديال اش سي ال. دونك ندير ليكواسيون الاخيره اللي هي اش سي ال. عندي هنايا اش 2 بليس سي ال 2 كيعطيني اش سي ال. اذا هذا اش سي ال هذه باش نوازنها بسيطه. عندي جوج هيدروجين، جوج د كلور. هنايا خصني جوج ديال الهيدروجين، الو انا نضربو بجوج، يعني هذه اللي ضربت في جوج غيولي جوج ديال هذا وجوج ديال هذا. انا صافي توازنات، يعني ما عنديش مشكله فيها، بالتالي ما عنديش فيها اي مشكله. اذا هذا فيما يخص المعادله. قلنا اكزرسيس نيميرو 3. La combustion de méthane se fait selon les réactifs suivantes. CH4 donc عطاني كنهضرو هنايا على لا كومبيستيون اللي هي الاحتراق ديالاش كومبليت، حيتاش عطاني غير ديوكسيد دو كاربون او لو. عطاني واحد ليكواسيون اللي هي هذه ديال التمرين، عطاوني هذه CH4 بلس O2 غيعطيني CO2 بلس H2O. équilibrer cette équation. خصنا نوازنوها. اذا هاد المعادلات راه غنوازنوها في نشاطات بنفس الطريقه. غنديرو الجدول، لاحظوا بان عندي كربون عندي واحد، هنا الكربون واحد، ما عنديش مشكله. الهيدروجين فيه 4، هنا جوج، الوغ هنا نضربها في جوج. جوج في جوج 4. الاكسجين جوج في واحد، هنا عندي جوج اكسجين، هنايا عندي جوج اكسجين، يعني 4 ديال الاكسجين، هنا عندي غير جوج، دونك هنا غنضربو في جوج. لان هذه هكا غنكون وزنتها ما فيهاش مشكله. Cette réaction est-elle complète ou bien incomplète? Donc c'est la combustion. Donc c'est la combustion complète. La combustion احتراق كامل. علاش؟ لان احتراق غير كامل لا كومبيستيون انكومبليت كيتزادوا ليها جوج الحالات اللي هي سي بلس سي او. سي لا كومبيستيون كومبليت كار on a seulement لأن عندنا فقط شنو عندنا؟ CO2 et H2O dans les produits في النواتج، يعني النواتج تنتج ليها غير الماء وثاني أكسيد الكربون dans les produits. لو كان زاد ليا C و CO غنقولو انكومبليت. Modéliser cette réaction par les modèles moléculaires des molécules boules colorées. ما عنديش الألوان هي، يعني قال لك هاد التفاعل هذا ردوا لي نتايا بالالوان، يعني ديك الكريات كنعرفوا بان الكربون عنده واحد لاكولور والهيدروجين عنده لاكولور ديالها بيض والاكسجين عنده هنايا. دونك انا غنخدم مثلا غنحاول ندير السي غنديرو بالكحل. دونك عندي السي، ها هو السي، الكربون بالكحل دايرين عليه 4 الهيدروجين. الهيدروجين هما بيضين، ها واحد الهيدروجين، ها جوج، ها 3، ها 4. دونك هاد الجزيئه هي مثلثه تفاعلات ليا معايا جوج من هادو، جوج ديال الديوكسيجين. الديوكسيجين غنمثل مثلا بالاحمر، ها اللونانيه ثنائي الاكسجين، ها الاكسجين. دابا هذا ثنائي الاكسجين شحال عندي منه؟ قال لك جوج، يعني خصني نزيد وحده اخرى مازال هنايا. ها انا كندير هادشي غير باش نبسطو. كيعطيني سي او 2. شنو هو السي او 2؟ حبه ديال الكربون ها هي بالكحل،
لاصقين فيها جوج حمرين، يعني غيهربوا جوج حمرين هنا يلصقوا فيهم، ها هما زائد جوج ديال اش دوزو. اش دوزو الهيدروجين في الوسط اللي هو ابيض، عندي جوج منهم، ها هيدروجين اخر او، دونك اش دوزو جوج ديال الهيدروجين لاصقين او، يعني لاصقين في او، نكتبها اش دوزو اش، هاد اكسجين هذا اش واحده مره او واحده مره، ولكن لاصقين فيه جوج ديال اشات. زيد ليها مازال وحده اخرى اللي هي الهيدروجين، وسط منهم كاين الاكسجين. دونك الا جينا نحسبو هذا هو الموديل اللي غيكون عندي، كربون حبه حدا حدا، ها هي حبه وحده حبه، واحد جوج ثلاثه اربعه بيضين، واحد جوج ثلاثه اربعه بيضين، جوج ربعه حمرين، جوج ربعه حمرين. دونك شنو طرا ليا؟ فقط ثلاث طريقات التركيب، بلاصه ما يلصقوا هاد جوج مع بعضياتهم تفرقوا مشاو يلصقوا مع الكربون، وشي واحد يلصقوا مع الهيدروجين وعطاونا هاد النواتج. إذا لا كيستيون نيميرو 4، لو غاز دو ميثان est extrait du pétrole par le raffinage. Dessinez un schéma de laquelle tu vas montrer la place de fort distillation, colonne distillation, gaz du méthane, fuel. يعني غترسم لي داك الجدول اللي هو كاين في الدرس، ماشي الجدول عفوا، داك الشيما اللي غنبينها لكم الان هي هذه اللي كتشوفوه في الفيديو. يعني غترسم لي هذا الفورن اولا هذا الفورن ديال التقطير، يعني غترسم لي فين كاينين السوائل، فين كاين الغازات الى اخره، وترتبهم له لان غاز البطن هو اللي كيكون في الاعلى. Donc c'est tout pour cet contrôle. Je vous remercie pour votre attention. À très bientôt.